السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ معاكم موني كيتشن. كل سنة وانتم طيبين. انا النهاردة عامل معاكم صينية جلاش بطريقة مختلفة، اتمنى ان هي تعجبكم. احنا طبعا معانا هو الرقاق بتاعنا، ومعانا اللحمة المفرومة، وطبعا هنجهز البصل وهنعصج اللحمة مع بعضين. اهو يا بنات هنعصج طبعا اللحمة. معانا هو البصل في الكبة. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انتوا عارفين طريقتي في تعصيج اللحمه. احط على البصله شويه ملح وفلفل، هديها تتبيله بسيطه كده اهو، ندبلها. هنقلبها. دبلنا البصله، هنزل باللحمه عادي خالص كده. هعملها طبعا لو حابه تضيفي اضافات بقى جزر والحاجات دي، بس انا مش هحط نوبادي كده، انا هخليها لحمه مفرومه ساده خالص. فلفل الوان حابه تحطي حطي. اعصج اللحمه وارجع لكم. اهو يا بنات عصجنا اللحمه. الخطوه الثانيه بقى هعملها سهله وبسيطه، هتسهل عليكم. هنجيب صينيه كبيره كده في مقاس تدخل فيها الرقاقه. هننزل فيها بمعلقه سمنه بسيطه كده. هنحط فص ثوم اهو كده، ونحمرها فيه. اهي يا بنات كده. هننزل معاها بمعلقه معجون صلصه اهي. طبعا احنا عندنا طبعا شوربه عشان الفته بتاعتنا اللي عملناها اهي كده. بتديها طعم حلو جدا يا بنات. الطريقه دي جربوها وان شاء الله تعجبكم. نحمرها كده مع بعض اهي يا بنات. هنزل بقى بالشوربه بتاعتنا. طبعا الشوربه حادقه، احنا مظبطين الملح بتاعها. خلاص اسيبها تغلي بقى كده. وده المحلول ده اللي هسقي بيه الرقاق اهو يا بنات. الشوربه بتاعتي جاهزه، ريحتها جميله بالتومه بمعلقه الصلصه اللي انا حطيتها. طب هنعمل بقى الخطوه اللي جايه دي. هنجيب طبعا سمنه بلدي اهي، وهندهن الصينيه بتاعتنا كويس. خلاص كده خلاص كده. هنعمل ايه؟ هنجيب الرقاقه بتاعتنا اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنزل فيها كده اهي، هي سخنه بتغلي خلاص، واقلبها من الناحيه التانيه اهو. بس طريقه سهله وبسيطه ان شاء الله ايه تعجبكم اهي. خلاص كده، هي بس سخنه طبعا انتوا عارفين اهي يا بنات اهي كده. نصفيها برضو كده اهي، وهنزل بيها في الصينيه كده. طبعا انا هعمله ايه بقى؟ مش هعمله يعني طبقه واحده في النص ولا حاجه، لا هعمله مثلا كل 3 رقات هحط طبق لحمه مفرومه. ويا بنات عملناهم. حطي طبقه ايه سمنه كده. ومعلش بقى يعني السمنه كتير اليومين دول بقى، عيد كل سنه وانتم طيبين، ولازم الاكلات تتعمل كده. بعد العيد بقى ان شاء الله نبتدي دايت. خلاص ادي عملت واحده كده. نعملهم 3 رقات 3 رقات. انا حطيت كده 3. هبلي برضو دي اهيت اهي كده. ما نسيبوش عشان ايه ما يطرش مننا. ممكن لو اتكسرت كده عادي برضو مفيش مشكله، هيتحط ويتظبط في الصينيه اهي كده اهي. نصفيها بس كده بسم الله اهي. ناخد الجزء التاني ده اهي. بصوا اتحطت في الصينيه اهي. طبعا الطبقه دي انا مش هحط فيها سمنه بلدي، هنزل بالعصاجه على طول، لان انا هعملهم 3 رقات 3 رقات اهو كده. نفرد بقى ايه اللحمه بتاعتنا كده بسم الله. اهو يا بنات فردت اللحمه بتاعتي. هاجي بقى ايه الطبقه الثانيه احطها. هحط بقى رقين كده عشان طبعا الصينيه اهي. لو بردت منك الشوربه سخنيها اهي.
كده نحط بقى الطبقه دي كده اهي، نسويها بس كده. طبعا ايه السمنه كده. حطيتهم يا بنات رقين. هنزل برضو باللحمه تاني ونفردها كويس اهي. الطبقه التانية سخنت الشوربه تاني عشان كانت بردت، هبلها واحط ايه طبقتين الباقيين. طبعا هنحط ايه سمنه، لازم يبقى وشها في عليه سمنه، ندهنه يعني بالسمنه كده. كده نضغط كده مش مشكله خالص. بصوا ندهن سمنه اهو يا بنات، خلصتها خالص اهي. ندهن بقى وشها بالسمنه البلدي كده. ممكن تحطي بقى ايه لو عندك لبن ترشي حبه عليها كده، بتديها بتبقى طراوه كده وبتبقى طريه، ما بتبقاش ناشفه. خلاص اهي نحطها بقى في الفرن، ما نسيبهاش تتحروق. احنا هنشغل الفرن ونسيبها، هي ما بتاخدش اكتر من نص ساعه. هدخلها الفرن. هي يا بنات الصينيه بصوا بسم الله ما شاء الله، طري وحلو وجميل. اوريها لكم بقى، اقطعها بسم الله الرحمن الرحيم. قطعيها بقى زي ما انت عايزه، مربعات سمبوكسه براحتك. اهي يا بنات بصوا بصوا، طري وجميل وحلو اهو. جربوه بالطريقه دي، اتمنى ان يعجبكم. اهو يا بنات، اتمنى ان تجربوه بالطريقه دي هتعجبكم. وما تنسونيش في اللايك والسبسكرايب، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.